دينا les conseils تاع l'entraîneur تاعنا، درنا اللي علينا في ال terrain كما نقول، الحمد لله وفقنا ربي، جبنا 3 points واحد اخرى مليحة لينا حنا، تساعدنا ان شاء الله ال match derby اللي جاي ان شاء الله. الفوز تاع الحراش مستحق، ولكن في نفس الوقت نظل.